عاملين ايه؟ الفيديو ده انا عامله للناس اللي عندها مشكله كبيره قوي في مسميات قطع الاساس او مسميات قطع الفرنتشر. لما بينزل عشان يشتري قطعه اساس ما بيبقاش عارف يقول للمكان او للجاليري اللي هيشتري منه اسم القطعه اللي هو محتاجها. وفي نفس الوقت في مصممين كتير قوي لما بييجوا يعملوا سيرش او بحث عن قطع الاساس اللي بيحتاجوها علشان يحطوها في التصميم بتاعهم ما بيبقوش عارفين يوصلوا للقطعه بسبب ان هو مش عارف اسمها. ففي الفيديو ده انا هقول كل قطعة اساس او كل قطعة فرنتشر عندنا اسمها ايه، بحيث ان انت لو نزل تشتريها او هتعمل عنها بحث تلاقيها بمنتهى السهولة. فتابع الفيديو معايا. طيب اول حاجه معايا اللاف سيت دي بتكون كنبه مقاسها حوالي 1.20 متر، مخصصه انها تكون لفردين بس او لشخصين، مهما تغير بقى شكلها او تصميمها فهي كنبه صغيره مخصصه لفردين. الكنبه المتصله ودي تاني حاجه معايا، دي اللي بيميزها انها ممكن تكون اي عدد من الجلسات، لكن كل جلسه منفصله، او بمعنى صح تنجيد كل جلسه اللي هو الشلته يعني معمول لشخص، يعني كل شلته منفصله عن الشلته الثانيه. ودي بتكون مناسبه بقى للمساحات الكبيره، يعني ممكن تتعمل في الكنب اللي عرضه بيكون كبير شويه. اللي عكسه بقى التصميم بتاع الكنب المتصل، ودي بتكون بقى اي عدد من الجلسات برضو، لكن بتتميز ان تصميمها والتنجيد بتاع الجلسات بتاعها بيكون قطعه واحده متصله، وانسب اختيار ليها بيكون في المساحات الصغيره. اللي بعد كده الشيب سوفا، اللي هي الركنه اللي الهدف منها بيكون استغلال الكورنرز او الزوايا بتاعه الاوضه او الفراغ او المكان بتاعي اللي انا عايز احط فيه السوفا او الكنبه بتاعتي. ودي بتاخد اكبر عدد من الجلسات، بتكون على ضلعين وبتحط على ضلعين برضو الحوائط، وبتكون مناسبه جدا لغرف الليفنج او المعيشه والاماكن اللي بتكون خاصه بالعيله او الفاميلي اريا. اليو شيب سوفا، ودي بتكون لغرف العيله والمعيشه، لكن مش مناسبه تماما لو مساحه الغرفه صغيره جدا، لانها بتاخد قوي او يعني زي ما بنقول بتاكل من المساحه. بتفضل المساحات الكبيره، وبيكون تصميم الكنبه على شكل حرف يو بنفس فكره استغلال اكبر عدد جلسات، وبرضه بتكون مناسبه جدا للاماكن العائليه. الارم تشير ده كرسي بيستخدم في الصالون او الانتريه، وبيتحط برضه ممكن في الليفنج، وبتميز انه ليه مسندين للايدين. الشازلونج هو كرسي مريح للتمديد لشخص واحد، ومعروف قوي استخدامه في اوض النوم الماستر بالذات، لكن جميل جدا استخدامه في الركنه او في الصاله او في غرفه معيشه، مع مراعاه التفاصيل وشكل طبعا تصميم الشازلونج على حسب المكان اللي حابين نحطه فيه. يعني طبعا بنراعي اختيار الالوان والماتيريالز والكلام ده عشان يتوافق مع المكان اللي احنا حاطينه، ما يبقاش شكله حاجه غريبه او شكله حاجه مختلفه عن بقيه التصميم. نيجي بعد كده للريكلاينر، في منه ماركات كتير اصلي او تقليد طبعا. هو بيعتبر موضه اكتر من ان هو تصميم ثابت لقطعه اساس يعني. بيعتمد على وجود ميكانيزم بيساعد انه يحول الكرسي من كرسي عادي لكرسي تقدر تمدد عليه براحتك، وبيضاف له بعض الامكانيات من وقت للتاني، زي ان ممكن يكون في الفايبريشنز او الاهتزازات بتاعه المساج. اهم حاجه بلاش استخدامه في المساحات الصغيره او الضيقه. بعد كده عندنا الروكينج تشير، وده كرسي هزاز مناسب جدا لاوض النوم، وخصوصا لو غرفه مولود بنحب نصمم ركن دايما للام تقدر تقعد عليه وهي بتنيم الطفل او كده في الاوضه. وجميل برضو استخدامه في الاماكن الخارجيه زي التيرس او في الاوت دورز. برضو ممكن نستخدمه في ركن معين في الصاله على فكره، لكن بلاش استخدامه من ضمن صالون او انتريه او حتى ليفينج. اللي بعد كده عندي البنش سوفا او البانكيت، في منه بيكون في مساحه تخزين، يعني في مساحه داخليه للتخزين، او في منه بيكون مصمت او مقفول او بيكون من غير مساحه تخزين. هي ببساطه جلسه او كنبه الفردين بدون ظهر، وبنقدر نستخدمها في زياده مساحه الجلوس في الصالون او الليفينج. وطبعا الاستخدام الاشهر ليه بيكون قدام السرير او في الغرف بتاعه النوم الماستر. الباف ده برضو بيكون بمساحه تخزين او من غيرها، وده بقى بيبقى جوكر كده، ممكن تحطه في اي مكان، لان بمجرد ما بتغير شكله بيليق على اي حاجه. يعني ممكن تحطه في صالون، ممكن تحطه في اوضه نوم، ممكن تحطه في ليفينج، هو قطعه جوكر. طيب اخر حاجه معانا النهارده ونكمل ان شاء الله في الجزء الثاني من الفيديو، السوفا بيد. السوفا بيد هي كنبه بنقدر بميكانيزم بسيط نحولها لسرير. تصميمها عملي جدا للناس اللي بتدور على كنبه وتكون مريحه قدام التلفزيون،
وتتحط في اوضه معيشه طبعا، وبرضه بتكون مناسبه لو مساحه البيت صغيره، او لو بنعمل الكلام ده في سكند هوم مثلا، في شاليهات مثلا ساحليه او كلام من ده، وبنكون محتاجين نحول غرفه المعيشه فيها لاوضه نوم علشان تاخد عدد اكبر من الافراد او من الضيوف.